يعني قلت لك كاين دير critique pour faire une critique, c'est pas la peine. Faire une critique bien comme il faut ولازم تعطي les détails. Il y a des gens خالصين. Voilà, انا هذه اللي حبيت نلحق. Il y a des gens خالصين، انا نقولها بكل صراحه، باش يكسر يا ال comédien يا le réalisateur يا ال producteur. كاين ناس sabotage باش غدوه من غدوه انت producteur ما يعطيولكش ليك، يعطيو لي ليا. انت comédien ما يعيطولكش، يعيطوا لي ليا. هذه هي، وهذه ما تبنيش السينما الجزائريه، ما تبنيش الفن. هذا هو الشيء. بكري بكري الفنان هذا يمد لهذا.